يلا حاضرين. البنين قهوة، والتصنيف قهوة، والقضية قهوة، والتنويش قهوة، البريك قهوة، والشربة قهوة، الحوت قهوة، كفتاجي قهوة، الحلو قهوة، والزيت قهوة. قهوة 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 قهوة. خالد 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 خالد. قهوة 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 قهوة. وانا مروحة من الخدمة حسيلو تعديت بحث الكوشة ونشم في ريحه الخبز نودكم ولا نشهيكم. اما شني ما لقيتش وين قاري الكرهبه باش نهبط نشري الخبز. حسيلو وك الريحة هذيك خلتني اول ما نخلط للدار اول حاجة باش نعملها باش نمشي نعمل الخبز هذاك. اما الخبز اللي باش نعمله اليوم على طريقتي انا، باش نعمله بالهروس، البصل، الزيتون، وشوية هكايا رشه معدنوس. حسيلو نودكم ولا نشهيكم. اما في ال sucré شنو شتيت اليوم في ال sucré؟ الحقيقة اليوم شتيت تيراميسو. تيراميسو على طريقتي انا، طريقه اقتصادية ما تشدش الوقت، بنينه على الاخر كيما عودتكم. على هذاك باش نبداو في الشوايت نتاعنا توا tout de suite. وخبزتي خرجت من ال four تعمل 66 كيف بالزيتون، مشخشخه بنينه تشرب بنينه. bon مازلت ما ذقتهاش اما نعرفها اللي هي بنينه، ريحتها فاوحه في الدار الكل. على هذاك مانيش خلاها في قلبي ومانيش خلاها في قلوبكم، وباش نوريكم la recette par détail كيفاش نعملوها وتجيكم فاوحه بنينه تشرب. يلا شنو باش نستحقوا توا؟ اول حاجة باش نعملوها باش نلهيو بالسميد ولا الفرينة والعجينه نتاعنا. donc هوني عندي كيلتين سميد باش نحطوا عليهم كيله فرينه. باش نعمل هوني كل حفره هكا صغيرونه باش نحط فيها مغرفه صغيرة خميره نتاع خبز ومعاهم مغرفه صغيرة سكر. باهي شنو ناقصني؟ المغرفه صغيرة ملح. تدخلش هذه، تدخلش. نعملو هكا برشا هكا قاعدة راهو نحاول نقص في الملح le maximum. والله ملح برشا مش باهي. باهي شنو باش نعملو توا؟ عندنا الحليب متاعنا وعندنا الزيت. باش نحطو الزيت او كريتو ما حطيتش راهو الخميره بحذا الملح خاطر ما يحبوش بعضهم، وعلى ذاك عملنا الحفرة. باش نحطوا مقدار 4 مغارف كبار زيت، وباش نحطوا معاهم الحليب الدافي. علاش حليب دافي؟ voilà نتفقد فيه الحليب الدافي باش نلموا بيه اكل ال pâte نتاعنا. والحاجة الاخرى ما يلزموش يكون سخون، خاطر كان سخون تولي الخميره ما تعملش ما تعطيش المفعول نتاعها. هذوما توا باش نحطوهم يتعجنوا بالكدا بالكدا. باش نزيد شوية حليب voilà باش نحطهم توا في الروبو. الحليب باش تجي مبسه، الحليب بالحق يبسس على الاخر les pâtes en général، الخبز، البيتزا. توا باش نخليوها تتعجن. كان حسينا اللي هي مازالت تستحق حليب وكل شيء، تو نوريكم بعد ال texture. لازمها تشوفوها ال texture تكون كيف ما لي باش نوريه لكم. voilà وهذه هي ال texture كيفاه جاتنا. donc توا باش نخليوها ترتاح ال pâte نتاعنا وباش نطيبوا اكل sauté وكل البصل والزيتون والفلفل العبيد والهروس والدنيا هذيك الكل. هاي à toute. يلا توا في قلايه باش نحط شوية بركة زيت زيتونه مش برشا، نكتة باش نحط quantité باهيه نتاع بصل. شنو معاه؟ باش نحطوا المعدنوس و bien sûr هوني عندي زيتون اخضر، فلفل بلعبيد وزيتون اكحل. هذوما الكل باش نحطوهم فوق النار. رائحة فواحة جدا جدا. اسمع، فلفل برلعبيد ومعاه البصل ومعاه الزيتون ومعاه المعدنوس ومعاه شوية زيت زيتونة، impossible ما يعطيوش حاجة بنينة، impossible. حسيلو متعدية من الثنية وانا نشوف الريحة ونزمر نحب ناقف وما لقيت حتى بلاصة ناقف فيها باش نشري الخبز. يا اخي هاو جاب ربي حاجة نفعتني ونفعتكم. توا juste البصل يذبل ونبداو في صلب الموضوع. شفتوها كيفاش؟ ما يلزمهاش تذبل برشا راهو باش يقعد هكا التقرميشه نتاع البصل، sinon كي نذبلناه برشا ça y est انت خلاص. والالوان هذوما لازم يقعدوا هكا حمر هكايا ومحليهم فرشكين، ما يكونش لونهم ياسر ذيب. normalement جاونا مريقل. تويكا خرجتك الخبزة نتاعنا بعد حضرت. donc توا باش نحلها، باش نحط فيها الخضرة هذيك اللي سوتيتها. باهي هنايا توا باش ناخو الهروس نتاع صبرة، باش نحط منه مغرفة صغيرة. donc كان تحبوها موزوزة نجمو نزيدو هنايا الهريسة زاد، اما هذا يفوح يفوح على الاخر مع توا البصل والثوم والزيت. ثوم ما حطيتش ثوم، بصل وزيتون هكا هو، ما حطيتش ثوم هنا ملا. هاي ونحطو الزيتون والمعدنوس والبصل. اسمع تنجمو نزيدو كبار راهو تجي لذيذة زاد. شناقصها توا؟ اي président لطفي ميرسي. باش نحطو هذا président spécial gratin ونحطو الفرماج نتاعنا يزيد يبان الحقيقة. متصورش كيف في الكوشة باش يعملوا لي هذا الكل. نجي تويكا ونبدا نعمل نرولي فيها. voilà ولا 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 ونجيو في الاطراف ونعملو لهم هكا باش نجي ما نقصش، ما نبداش من الاولى، نجي ونقص. ايه ال pâte تقصت. نجي توا ونبدا نحط هكا. voilà نسيسوها راهو parce que فيها farce والكل لازم نسيسوها شوية، وهذا المطلوب. عندنا هذه هوني مريقله، عندنا هذه هوني مريقله. نجي هنايا ونبدا ندور هكا الخبزة نتاعي. voilà juste نحلها شوية هكايا باش تعطينا كل لون مزيان. وهذيا الخبيزه الاولى باش نحطوها في البلاتو ونخليوها ترتاح 15 minutes 15 دقيقة، ومن بعد ندخلوها لل four. 1 2 3 ووبا لازم نخليوها ترتاح راهو. شوف كالهريسه والزيتون والبصل والريحه البنينه الفاوحه والالوان الزاهيه من الاحمر للاخضر للدنيا حسيلو. هذا المطلوب. باش نكمل انا الكعبة هذيا باش نحطها ترتاح 15 دقيقة ومن بعد باش ندخلها لل four. entre-temps انا خاطر ال pâte قسمتها sur deux، donc باش نعمل الكعبة الثانية. شنو عملت؟ ما خرجتها عاد من ال four. بعد ما خرجتها من ال four خذيت شوية جديدة، عرفتوها جديدة اللي نستعملها ديما هذه. باهي خذينا شوية جديدة مقدار مغرفه كبيرة ذوبناها. توا اللمسة السحريه نتاعي باش نحط فيها شوية ثوم، وباش نحط فيها شوية معدنوس. هذوما الكل باش نخلطهم وباش ندهن بيهم الخبزة اللي déjà ريحتها فاوحه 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 هكا. وهذا المطلوب وهذا المطلوب. تويكا باش ندخلها 5 minutes قد 5 minutes قد في ال four، juste هكا باش تزيدك تقرميشه هكايا في الحراف والكل وكهو. والخبزه نتاعنا تجيب حاضره باش ملا ريحه وملا خبزه بالزيتون. هذا المطلوب، حاجة فاوحه بنينه. تحضر فيسع et surtout معمولة في الدار، donc تعرف روحك انت شنو حطيت في وسطها، تعرف روحك شنو حطيت في وسطها les ingrédients الكل، وتشخشخها كيما انت تحب. bien sûr هذه شنو ناقصها؟ ناقصها بوغاليب، ثلاثة كعبات glaçons في وسط الكيس وهكا، والتشتيشه بنينه تعمل الكيف. هذا هو المطلوب. هو اول حاجة ال recette هذيا انا عملتها على خاطرني انا نحبكم برشا، والثاني حاجة على خاطرني ال version هذيا مازلت اكتشفتها جديدة ولازمكم تجربوها توا توا توا. على هذاك باش نودكم بال recette سهلة بنينه كيف ما عودتكم. نبداو في التيراميسو نتاعنا. اول حاجة باش نبداو بها هي la crème. La crème مانيش باش نستعمل ماسكاربون، اما باش نستعمل حاجة اخرى اللي هو le Cuisto le bleu هذايا نتاع Président. جبن يصلح برشا للحاجات الحلوة اللي نطيبوهم في ديارنا. donc هنايا باش ناخذ كل واحد هو déjà فيه deux morceaux، donc باش ناخذ ال morceau الاول نحطو، نزيد morceau اخر. Normalement باش نستحق ثلاثة ولا اربعة باش تجينا هكا crémeuse وبنينه. هذه الثانية، نزيد واحدة أخرى. ديما خاطر شفت في تونس ديما نلوجو مثلا كي نلقاو recettes على اليوتيوب والكل، نلقاو مثلا ال cream cheese هذيك ولا بال anglais، donc نقعدوا نلوجو عليها باش نجمو نعوضوها بالتونسي. اهو هذا هو، هذايا هو اللي نجمو نعوضو به ال crème cheese هذيك، على خاطرها ما عندناش في تونس هي بيدها، اما هذه نعملوا بها الحاجات الحلوة. يكفي ولا نزيدو زوز اخرين؟ الناس الكل تاكل الحلو اليوم خاطر يمكن بعد باش نمشي ضيفه، donc باش نمشي نهز معايا حاجة في يدي باش يدي فارغة، حاجة حلوة et surtout تنويشه، راهو ما عنديش الحق تمشي يدها فارغة، ما عنديش الحق. Voilà مريقلي. شنو باش نحطوا لهم هذوما؟ باش نحطوا 3 مغارف كبار سكر. علاش السكر؟ اول حاجة السكر هذا باش يعطينا اكل حلاوة، ويزيد باش يذوب شوية ال texture نتاع ال fromage. Donc باش نحطوا مغرفه، زوز، ثلاثة. لازم يكون سكر محور. وهوني عندي crème chantilly حاضره باش مقدار 200 مليلتر، خليت 200 مليلتر crème à fouetter والا زوج sachets هكا، deux sachets crème chantilly ال poudre هذيك نعملوها نخليوها تبرد باش نجمو نخلطوها مع الجبن نتاعنا ونبداو على بركة الله. يلا نحطوها هكا كيما راهو كيما اللي نعملوها في الوحدة. علاش حطيت ال crème chantilly؟ باش ما تجيش تجي خفيفة، ما تجيش كلها جبن معناها. Donc اللي يحبها كلها جبن ينجم يخليها كلها جبن، mais انا je préfère تحطوا فيها شوية crème chantilly باش تجي الكريم نتاعكم خفيفة. نزيدو نحطوا ال crème chantilly. ال Cuisto زادا نجمو نعملو بيه سان سيباستيان باش نعملوها في الايامات الجايين، نجمو نعملو بيها تشيز كيك، خاطر ديما نحبوا على recette ناجحة نتاع تشيز كيك وما نلقاوش. نجمو نعملو فيها شنو اخر ذكروني الحاجات اللي تعملوا بالفرماج الكل. واه يدي c'est bon، باش نحطها الكل نستحقولها خير مني نعمل اقل. ايه باهي هذيا توا نخليها تبرد شوية. شفتوها la texture كيفاش هبيل هبيل هبيل. Donc خليها تبرد شوية le temps اللي انا سخنت الماء ومش نبداو غمس غمس غمس. وهوني توا باش نبداو نغمسوا البسكوي نتاعنا. البسكوي راهو شريته حاضر باش تلقاوه في les grandes surfaces، هذايا langue de chat والا اسمه biscuit cuillère. Donc كان ما لقيتوهش نجموا حتى تعملوه في الدار، ساهل على الاخر راهو حتى ال recette كي تحبوا تعملوها وحدكم في الدار. توا عندي دبوسه الصافية البلار هذايا باش نسخنوا منها شوية ماء باش نحطوا القهوة نتاعنا اللي باش نعملوا فيها البسكوي. باش تقولوا لي يا تنويشه شبيك وليت توري ياسر في البلار، مالا eco-friendly، فك علينا من البلاستيك، فك علينا من الجو، ورجعنا لل nostalgie القديمة ذيك نتاع تمشي لعمي العطار وتاخذ من عنده دبوزه بلار بوقه ولا صافية ولا بوقاليم. باش شنو رايكم؟ موشي ايامات قبل محليهم. الماء متاعنا سخن، باش نجي هوني نحط شوية ماء بلبسط الدنيا. استناو ميسالش، ظروف المباشر ما نخبي عليكم شيء، انا تعرفوني. مالا انتوما ما تبزروش الماء في الكوجينه نتاعكم كهو. و bien sûr ال bouilloire نتاعي جديد la marque Brandt. مالا ديما في رمضان لازم نشري حاجات جديدة. donc هوني عندنا الماء سخون باش نحطوا فيه café soluble. عرفتوا كل café soluble اللي في الصباح هذاك تعملوه هكا في ساعة في ساعه، احنا تو باش نعملوه هكاك. توا نبداو في صلب الموضوع. شنو هي صلب الموضوع؟ باش ناخذ البسكوي نتاعنا وباش نحطوه فك الماء هذاك اللي عملناه، ونحطوا الكعبات نتاعنا هكا. وبا وبا واه مسخت الدنيا الكل، مسخت الشميز نتاعي باش نكمل بها. وهذوما الكعبة بحذا اختها نحطوها حتى كش نكملوا الفرشة الاولى. باش نكمل الفرشة الاولى ونمشي نجيب الكريم اللي حضرتها باش نحطها في ال poche، ونبداو باش نعملوا ال couche الثانية نتاع الكريم. يلا وتوا باش نحط الكريم نتاعي، نحبها مزيانه كيفكم، finition راهي très importante، هذا المطلوب. yes ونكملوا الفرشة الثانية بالبسكوي. بعد الفرشة الثانية كيف كيف باش نعملوا توا الكريم. هذه عادة لازمها ال finition تاعها هبال. توا اللمسة السحرية اللي هي الكاكاو. عملت واحدة كبيرة على خاطر استنى نصب هوني ومن بعد نقول لكم كيفاش. يلا كان تشوفوا المنظر نتاعها قداش مزيان. والتيراميسو نتاعنا حضر بنين شهي. هذه هي كانت هذا هو كان ال dessert نتاعنا اليوم للسهريه، تيراميسو بنين يحضر فيسع من هدايا التنويشه، ما يشدكمش الوقت ويزيد مكونات نجموا تلقاهم في تونس facilement، ما تقعدوش تلوجوا ها ماسكاربون ها درشنيه ها درشنيه ها درشنيه، حاجة ياسر ياسر بنينه. هذوما هما شهواتي اليوم، ال salé le sucré ومعاهم دبوزه صافية باش نرويو رواحنا في رمضان بعد شقة الفطر bien sûr. ومعاهم كويس بوغا ليم المرة هذه اخترتها تعمل 66 كيف. voilà وكان فاتتكم الحلقة وين باش تلقاوها؟ كالعادة تلقاوها مفسره حاضره باش على اليوتيوب والا انستغرام تنويشه والا فيسبوك زاده، تلقاو les recettes الكل مفسرين وتلقاوني راهو très active، donc حتى كان بعثتوا لي تصاور نجاوبكم بالوقت. OK يلا نقول لكم توا شهية طيبة et à demain، bisous. البريك والشربة الحوت كفتاجي الحلو والزيت.